مريت بعجاف السنين وفي قحط شهب الشهور، والدرب موحش كم وكم ذيب على اطرافه قنب، يا مترفه ما فرشت الدنيا لي زلول وزهور، شبعت بالرحله تعب ورهاق قبل اشبع طرب، وصلت رغم انف المسافه لا ورغم انف الغيور، خويي الصبر الجميل ومشلح سلوم العرب، قولي لهم يا مترفه يقرون ما بين السطور، عن شاعر تنضب بحور الارض شعره ما نضب، وقولي لهم حمل مساحات البواخر فالبخور، وش ذنبه اللي شفتها يا قاصر النظره خشب، وقولي لهم ما يستحون من الجراءه والفجور، يوم استباحه وحرمه الابداع في بعض الخطب، وقولي لهم من حين الى حين حصل عنده فتور، نتيجه افراق اكثر اصحاب المواهب والادب، وقولي لهم لعشوشه بالحب الحقيقي بصدور، رعي الصمت الصار من فضه وهرجه من ذهب، وقولي لهم من حقه اللي عاش بالدنيا فخور، ما دامني ملهمته اللي لا تذكرها كتب، تمرك انفاس الصباح العذب وتجيبك عطور، وقلطك على مباهير الحفاوه والشبب، معشوقتي والليل ينسج من خيوط النور نور، أوشك على التوديع والأشواك كتلة من لهب، وأنا تلاشى من عيوني كل شي يسمح حضور، الله الصباحات الجميلة بالنهار المرتقب، ياخذني الشوق العنيف ليقرب دروب العبور، واقصر دروب الشوق واقربها أكثر دروبي تعب، مثل ما تشتاق لتباشير أول الصبح الطيور، أشتاق لك واشتاق حتى منك لأنواع العتب، واحتاج لك مثل ما يحتاج الدعاء أصحاب القبور، وانت قريبة من شعور القلب وادرى بالسبب، اذا تذكرتك اعيش احيان شي من الغرور، واشوفني اكبر حضيض من البشر واطلق شنب، وما بين تصديق الشعور وبين تكذيب الشعور، احيان في حالة رضا واحيان في حالة غضب، بل اول احسبني على غيابك اللي غبتي صبور، وثرني اللي لذبح جوعه على شوفك قنب.